السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عايزك بقى تتعود على كده. وفد اقتصادي إسرائيلي كبير زار مصر سرا الأسبوع اللي فات. الرئيس الفرنسي في القاهرة، ونائب ميركل اللي هو وزير الاقتصاد والطاقة كمان في القاهرة. الفرنسي جه معاه 60 رجل أعمال، والألماني جه معاه 150 رجل أعمال. الإقبال على زيارة مصر هيبقى تاريخي يا فندم في الفترة اللي جاية. هتشوف كرنفال حضرتك، ناس بيضة وصفرة وسودة. الزيارات هتبقى بالهبل. كل ما الحبل لف بزيادة حوالين رقبته كلما أصبح مستعدا لأن يبيع ويفرط. كل ما يومه قرب كل ما هتلاقي الضباع قاعدة تتوافد وتحوم حوالين الذبيحة عشان كل ضبع يلحق له حتة منها. وللأسف احنا الذبيحة. قال لك ايه؟ قال لك بالتمادي يصبح اللص بأوروبا مديرا للنوادي، وبأمريكا زعيما للعصابات وأوكار الفساد. بالتمادي يصبح اللص بأوروبا مديرا للنوادي، وبأمريكا زعيما للعصابات وأوكار الفساد، وبأوطان التي من شرعها قطع الأيادي يصبح اللص زعيما للبلاد. الله غالب، واشوفكم بعد الفاصل. بالنسبة لأولا، وصل النهارده الرئيس الفرنسي فرانسوا أولا وصل النهارده لمصر في زيارة رسمية. ويفتتح الحقيقة الرئيسان غدا منتدى أعمال مصري فرنسي بمشاركة ممثلي أكثر من 60 شركة فرنسية إلى جانب العديد من الشركات المصرية. بالمناسبة من الشركات دي شركة أورانج. يرافق أولا في الزيارة وفد من رجال الأعمال الفرنسيين المتخصصين في مجالات الطاقة والطيران والدفاع والنقل والبنية التحتية والبيئة والاتصالات وتكنولوجيا المعلومات. هيصة هيصة هيصة. السيسي استقبل أولا في المطار، واستقبله كمان في قصر القبة بالخيول والمدفعية والحاجات بتاعة العصور الوسطى دي. السيسي عايز يقول له أولا أنت كبير قوي عندنا يا معلم، وبالذات في التوقيت ده بقى مقامك كبر قوي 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 قوي. نفس اللي قاله للملك سلمان وقبله بوتين وبعده ميركل. السفير الفرنسي في القاهرة أندريه باران قال إن البلدين سيوقعان خلال زيارة أولا 30 اتفاقية. كل ألف مبروك، ربنا يزيده ويبارك. بس ربنا يستر طبعا ما يكونش فيهم جزر. هو على أي حال فرنسا بتاخد من السيسي فلوس وتبيع له سلاح. دي كل الحكاية، لدرجة إن هي بدأت تغير سياستها التصنيعية في السلاح. إلا إذا ظهر في المستقبل إن بيع لهم مجمع التحرير ولا المتحف المصري. أولا اللي شعبيته بقت 13% في آخر استفتاء جاي ومعاه رجالته ياخدوا نصيبهم. بجد دي ما هيش دعابة ولا هي مبالغة. جاي هو والرجالة ياخدوا نصيبهم. السفاح في أضعف حالاته. والموضوع 3 ملفات. واحنا بنأكد لحضراتكم ان أولا بيأكد على السيسي ان في 3 ملفات. الاول صفقات السلاح. فرانسوا أولا لازم يرجع باريس ومعاه اتفاقيات بشراء مصر سلاح بكام مليار على طريقة الرافال. بنتحدث من 1 ل 2 مليار. اول حاجة صفقات سلاح. أولا لازم يحقق 3 حاجات. فرنسا كانت أبرمت من بداية العام الماضي عدة صفقات بيع أسلحة لمصر، منها 24 طيارة من طراز الرافال، وفرقاطة متعددة المهام من طراز فريم، وصواريخ قصيرة ومتوسطة المدى من طراز MBDA، في صفقة قيمتها 5.2 مليار يورو. الملف الثاني اللي جاي له أولا ملف ليبيا. أولا هيقعد السيسي قدامه زي العسكري الخاين، وهيقول له ما يجب عليه أن يفعله في ليبيا وفقا للأجندة المصرية الفرنسية. الأجندة المصرية دي بقى ربنا يعوض عليها. إيه الأجندة الفرنسية بخصوص ليبيا؟ الشرعية العسكرية. الأجندة الفرنسية بخصوص ليبيا ما يطلق عليها الشرعية العسكرية. إيه الشرعية العسكرية؟ لحساب خليفة حفتر.
ولو فاكرين قوات البحرية المصرية ونظيرتها الفرنسية نفذوا مناورات عسكرية مارس الماضي في مياه البحر الأبيض المتوسط قبالة سواحل ليبيا الشرقية. هذه المناورات حملت رسائل عسكرية وأخرى سياسية للداخل الليبي، وده عكس التوجه الإيطالي تماما اللي بيطالب بالتهدئة في ليبيا. خد بالك، اربط ده بكلام الننوس لما قال إن ماما قالت له إن ما يبصش لحاجة في إيد حد تاني، وإنه قال جملة لا تأتي إطلاقا في صياغات رؤساء الدول ولا شبيه رؤساء الدول ولا شبيه برؤساء القبائل حتى، ان احنا ناس في ظروفنا المهببه دي كان ممكن لو احنا ناس مش حقانيين كنا دخلنا ليبيا وشفطنا لنا حاجات. والله العظيم قال كده، وانتوا حضراتكم فاكرين وسامعين لحد يكون يتخيل ان انا بتبلى عليه. قال كده والله العظيم، قال انه لولا الظروف، لولا ان هو يعني ماما ربته انه ما يبصش لحاجه في ايد غيره، ان هو كان حقه يخش ليبيا يعمل فيها شويه، يعني يعمل له نصبايتين ثلاثه. اذا بنتكلم اولا جاي يعمل ايه؟ صفقات سلاح يرجع بيها، جيب السبع ما ينفعش يرجع فاضي. تاني حاجه يظبط دماغ السيسي تبع الشرعيه العسكريه، وهو المنهج اللي اقرته فرنسا او بتتبناه فرنسا للتعامل في ليبيا. تالت حاجه الملف الاقتصادي، رجال الاعمال اللي جايين مع اولا لازم يرجعوا مجبورين الخاطر. حكايه مجبورين الخاطر دي فكرتني بفيلم بقى ارض الخوف، معلش يعني. ف حمدي غيث في واحد من اروع لقطاته، العظمه لله وحده، واحده من اروع لقطاته حقيقه واللي يستحق عليها اوسكار، يعني كان وصل فيها المستوى درامي يعني بجد، فاق انتوني كوين وهو بيستقبل احمد زكي الله يرحمه في الفيلا. كان اكبر تاجر مخدرات في البطنيه، فقال له وراك حاجه خليك قاعد معايا شويه. فقاعدين في الشراعه فوق شباك اللي هو المشربيه كده بتاع زمان، وبيتفرجوا على منطقه البطنيه من تحت، والبوليس قاعد يقبض على ناس من اللي شغالين في بيع المخدرات. فاحمد زكي قال له هم مش الرجاله دول مش تبعك؟ قال له رجالتي، اللي اتقبض عليهم رجالتي واللي ما اتقبضش عليهم رجالتي. قال له امال ايه بقى اللي حصل؟ ايه الحكايه يعني؟ احمد زكي كان مستغرب جدا، انت سايب الناس دي تقبض عليها وقاعد تتفرج وسعيد واحنا. قال له الطير لازم يرجع مجبور الخاطر، ما ينفعش يطلع من غير ما ربنا يكرمه بصيده. وكان حمدي غيث بيعتبر ان الطير في هذا التوقيت هم رجاله مباحث المخدرات، ولازم يرجعوا قابضين على حد واحنا نبقى الراضي اللي مقبوض عليهم. وهكذا رجال الاعمال اللي جم مع اولا، ورجال الاعمال اللي قدهم مرتين ونص اللي جم مع نائب ميركل وزير الاقتصاد والطاقه اللي نائب ميركل، لازم يرجعوا مجبورين الخاطر. شوف بقى، تخيل فجأة في الاسبوع ده بعد الدنيا عامله كده يجي كميه رجال الاعمال دول من هنا ومن هنا، مش عشان حاجه افتكروا ان مصر هتقول يا مغرض وبتاع وكده، وهتواصل خداع نفسك وتقول اصل جايين وبتاع وكذا وكذا. عايزك تسلم لي وتبعت بوستين للمؤتمر الاقتصادي، ماشي حضرتك؟ تسلم لي وتبص لي ترعه قناه السويس، ترعه التفريع، ماشي حضرتك؟ تسلم لي على العاصمه الجديده، تسلم لي على المليون فدان، سلم لي عليهم. كل دي ضباع بتحوم حول الفريسه. رجال الاعمال اللي جايين مع اولا لازم يرجعوا مجبورين الخاطر، شويه مشاريع محترمين بكم مليار، وبدل ما ياخدوا مننا 3 مليار دولار وشويه السنه اللي فاتت يخلوهم 5 6 السنه دي. دي كل الحكايه من غير هري كتير، وربنا يخلي لهم السيسي بجد، ربنا يخلي لهم السيسي. اشوفكم بعد الفاصل.